زين وهمه. معكم السيدة علي عزوز حافظة. راح نقدم لكم اليوم وصفة لحلوى عصرية سميتها تاج العروسة. تقدم هذه الحلوى في المناسبات والأعياد والأفراح الجزائرية اللي نتمنى أنها راح تنال إعجابكم إن شاء الله. بدون إطالة نشوفوا مع بعض المقادير. العجينة فيها الفرينة 250 غرام، مارغرين 60 غرام، ماء الزهر ضفنا له ملون غذائي بنفسجي، وقرصة ملح. أما الحشو 250 لوز مقشر ومرحي متوسط، 125 سكر عادي، بيض، قشور القارص، فانيليا. اما بالنسبه لي زومبورط بياس اللي يسحقوهم، عندنا لي بيك يساعدونا في العمل، طابع رقم 90، وهذا الطابع متواجد في السوق. والتزيين عندنا لي بيرل ارجونتي. نبداو بسم الله بتحضير العجينه. نحطوا الفرينه، ندوبوا المارغرين تاعنا، لازم تكون سخونه، نقطعوها الى قطع صغيره هكذا تسهل لنا عمليه الذوبان. من الاحسن الزبده تاعكم تكون خاصه للتوريق. ندوبوها، نضيفوا الملح، نخلطها باش نسرع عمليه الذوبان. الزبده تاعنا دابت، نضيفوها للفرينه، نخلطوا مليح. من الأحسن في هذه المرحلة نستعمل الأيدي. ندخلوا مليح الزبدة في الفرينة، يعني نبسوها بالعامية تاعنا. في الأخير نلموها بماء الزهر اللي كنا ضفنا له الملون الغذائي البنفسجي. من الأحسن تستعملوا ان غون، لأنه الملون الغذائي ماش رايح يروح بالخف من يديكم. نضيف المزهر غير بالعقل ونخلطو. إلا كان لحقنا للون المرغوب ما نكملوش نلموها بالمزهر اللي يكون فيه الملون الغذائي، راح نحبسوا ونكملوا نلموها بالمزهر اللي يكون طبيعي ما فيهش ملون غذائي. انا نظن راني قريب نلحق اللون اللي حباته. هنا من الاحسن نكمل ماء الزهر ما فيهش ملون غذائي باش العجينه تاعنا ما تكونش فلونسي اكثر من اللي رانا حابينها. مازال ما لحقليش اللون فينالمون كيما حبيتو، دونك نزيد نضيف القليل من ماء الزهر اللي يكون ملون بالبنفسجي. هنا العجينه تاعنا لازم تكون متماسكه، وهذه خديها سيداتي في كامل الحلويات اللي يكون فيها اون ديكوراسيون بالعجينه. الا كانت العجينه تاعك طريه اكيد حتجيك المهمه صعيبه وما تنجحيش في الكاطو تاعك. دونك من الاحسن تكون متماسكه شاده روحها.
مام الا كان سيداتي خرج لك فيها تموجات ولا حبيبات، ما تخافيش، راح نعجنوها في الماشينه في الرقم واحد عده مرات حتى تولي لنا عجينه متجانسه لها، يعني عندها نفس اللون. نخلو العجينه تاعنا ترتاح. العجينه دائما نغطوها، ما نخلوهاش للهواء باش ما تربيناش هذيك القشره. ونروحوا لخلط الحشو. نحطوا اللوز اللي كنا قلنا مقشر ومرحي متوسط، السكر عادي، قشور القارص، نضيفوا ايضا عطر الفانيليا، نخلطوها مليح. ونلموها بالبيض، البيض كامل. البيض تاعنا دائما نخلطوه باش ما يحبطش على جهه، خاصة إذا كانت الكمية قليلة كما هنا درنا 250 غرام، تقدر ميم با حبة تلمها، مع اللي حنا نسحقوا اون فارس حشوة تكون متماسكة. دونك دائما نديروا البيض غير بالعقل، نخلطوه مليح باش ما يحبطش كامل على خطرة، ونضيف غير بالعقل، ونخلطوه باليد من الأحسن باش تحسوا بالحشوة تاعكم إلا راهي قريبة ولا لا. دائما سيداتي كي تخلطي اللوز والسكر تدلكيه بهذه الطريقه، منها راكي تلمي ومنها راكي تدلكي. علاش؟ باش السكر تاعنا يذوب. ولا كان عندك الوقت سيداتي تقدري تحضريها 3 سوايع 4 سوايع ولا حتى نهار ما قبل. هكذا ندلكوها مليح، لان السكر هو ايضا راح يذوب وحيلمها لنا. الا كان ما عجنتيهاش مليح تبان لك ما تلمتش وتقعدي تضيفي البيض، وفي الاخير راح تخرج لك حشوه طريه جدا وما كيش حتنجحي في الحلوه تاعك. اذا العجينه تاعنا راهي واجده والحشوه راهي واجده. كنت قلت لكم سيداتي العجينه تاعنا لازم نعجنوها اما باليد او بطريقه اسهل بالماكينه في الرقم واحد. راح نوريكم مره ولا 2، وانا كنت وجدت عجينه من قبل. دائما تكون عندنا فرينه، نرشوا القليل من الفرينه باش ما تلصقناش العجينه. نحلوها بالحلال، نمروا العجينه تاعنا في الرقم واحد عده مرات. نعاودوا نطووها، فتحوها شويه بالحلال، نزيدوا مره اخرى، ونقوموا بهذه العمليه عده مرات حتى تصبح العجينه متجانسه. واش معناتها متجانسه؟ عندها نفس اللون، ما فيهاش حبيبات، ماشي جهه تكون فونسي وجهه كلير. حنا عندنا عجينه جاهزه،
كما شفتي سيداتي هناك فرق بين عجينة جازت في الماشينة عدة مرات في الرقم 1 وعجينة ما تعجنتش مليح. في هذه الحالة نعجنوها حتى تصبح بهذا الشكل. حنا هذه أيضا نجوزوها مرة في الرقم 1. كما كتلاحظي سيداتي العجينه تاعي راهي شاده روحها ناشفه شويه، ما تكونش طريه بزاف. اذا من الرقم 1 نروحوا للرقم 3، من بعد نحبسوا في الرقم 5 حتى 6 حسب الماكينه تاعك سيداتي. نزيدوا لها شويه فرينه. دائما نرشوا بالفرينه في كل مره. بعد ما فتحنا العجينه في الرقم 5 ما تكونش العجينه تاعنا رقيقه بزاف كما كتشوفي سيداتي. نروحوا للحشو. توزني سيداتي الحشو 30 غرام. نظن هذه راهي شويه كبيره، نقصلها. حنا رايحين نشكلوا 2 أو 3 فقط. نرجعوا للعجينه تاعنا كما كنا نقولوا نطبعوها بالطابع هذا سيداتي متواجد في السوق، ولكن انني حابه نديرها انديك غادي، يعني الاطراف يكونوا اللون تاعهم غامقين على العجينه تاعنا. في هذه الحاله واش نديروا؟ الكولورون تاعنا اي المزهر اللي لمينا به هو حنستعملوه مره اخرى، ولكن يكون اكثر تركيز، يعني يكون ثقيل. ندخلوا الطابع تاعنا في الملون الغذائي البنفسجي، نقطروه ما يكونش فيه بزاف، ونطبعوا العجينه تاعنا. غير بالعقل. على بالي بلي الملونات الغذائيه صعاب في الخدمه، لكن سيداتي غير بالعقل وان شاء الله رايحه تنجحي باذن الله. هذه الطريقه. هذا بالنسبه للجزء السفلي للحلوى تاعنا تاج العروسه. اما لا ديكوراسيون راح نطبعوها في نفس الوقت، نفس الشيء. نستعملوا طابع رقم 90 متواجد في السوق، ندخلوه في الملون الغذائي ونطبعوا به في نفس العجينه.
حنا رايحين نديرو 2 حبات. العجينه تاعنا خلاص ما نحتاجوهاش. وهنا سيدتي لحقنا لمرحله التشكيل. نحكموا الجزء السفلي لتاج العروسه، نقطعوه بهذه الطريقه ونخلو الوسط ما نقطعوش على حساب لي بيتال تاعنا. نحطوا الحشو في الوسط كما قلت، نسحقوا بياض البيض نبداو بالتشكيل. بسم الله. نوضعوا بياض البيض على الحشوه تاعنا. نستعملوا هاد لابيك متواجده في السوق، ولا ما عندكش سيداتي تقدري تستعملي الموس عادي. نطلعوا العجينه اللي كنا قطعناها وندخلوها في المنتصف بهذه الطريقه. تقدري سيداتي تخليها بهذا الشكل، ولا كان عندك الخاطر وكان الوقت تقدري تزيدي تدوريها حتكون اجمل. نوضعوا بياض البيض من الجهه الخارجيه، نستعملوا هاد لابيك، ولا ما عندك سيداتي كاين الكوردون، ما كاينش متلزمه تشري كاع اللوازم، ديروها بهذه الطريقه. حتى نكملوا الحبه تاعنا. وكما قلت لك سيداتي تقدري تخليها بهذا الشكل. دائما ما نكتروش البيض لانه حتصرى هذه الحاله هذه. الا كان يديكم كانت بياض البيض ما تلصقش العجينه. في هذه الحاله نستعملوا القليل من الفرينه باش نقدروا نلصقوها. نلحقوا للجزء العلوي من تاج العروسه اللي هي الورده. تبعيني مليح سيداتي. نطويو العجينه على 2. حاجه مهمه لازم تكون نفس المستوى. من بعد نطلعها بالاصبع اللي يكون من اليمين بهذه الطريقه، دائما نفس المستوى. نشدها من هذه الجهه باش ما تنفتحش. نزيد الجهه اليسرى نفس الشيء. ندخل صبعي هكذا ونطلعها حتى نحصلوا على هذا الشكل في البدايه. من بعد راح نزير، نلاقي هاد الجزئين نزيرهم فقط. حتشكل لنا ورده. نزعوا الجزء الزائد سيداتي. لو كان ديريها مباشره ماهيش حطيب لك. نستعملوا لي بيك توجور باش نلصقوا سيداتي هاد الورده، ما نروحوش نمسوها من الفوق. ندخلوا لابيك تاعنا في العجينه من الجهه السفليه
وندخلوها بهذه الطريقه. ولا كان ما دخلتش مليح ولا حبيتي تسقميها، نسقموها بلا بيك، ما نتوشيوهاش كاع بيدينا. هاي لك تاج عروسه. نزيدو حبه ثانيه بنفس الطريقه، نقطعوا العجينه ما تنساش سيداتي ما تقطعيهاش كامل، تخلي الجزء اللي في الوسط. نحطوا الحشوه تاعنا، نديروا لها بياض البيض، ونطلعوها. قلنا في المنتصف ندخلوها في الحشو تاعنا. سيداتي ما تروحيش تمسي من هذه الجهه، في البدايه نشد من هذه الجهه وين نكونوا مازال ما طلعناش لي بيتال تاعنا، ولا من التحت. هاد الحلويات لازم لها خاطر، يكون عندك الخاطر سيداتي وعندك الوقت. نوضعوا بيض البيض، وندوروها نغلقوها للخلف بهذه الطريقة. نروحوا للوردة تاعنا، نطووها على 2، نركز دايما تكون نفس المستوى. نطلعوها من الجهة اليسرى ونغلقوها هكذا من التحت، نشدوها، نزيدو نفس الشيء الجهة الأخرى ونشدوها. سيداتي ما تروحيش ديري هكذا، خطأ. دونك نحاولوا نفتحوها ونلصقوا الأجزاء اللي في الوسط بهذه الطريقة باش نتحصلوا على وردة جميلة. طريقة سيدتي، هذه هي تاج العروسة اللي درناها اليوم. أنا كنت وجدت من قبل، أكيد اللون راح يتغير لأنها كانت وجدناها البارح. نوضعوا القليل من الفارينة، ولا عندك سيدتي بابي سولفيغيزي يكون أحسن. نحطوها في فرن 180 درجة مدة 15 حتى 20 دقيقة. تنشف برك، من الأحسن نطيبوها من التحت باش ما تفقدش اللون تاعها. الكاطو تاعنا راه وجد، نجبدوه من الفرن. كنت وجدت العسل، ضفت له ماء الزهر اذا كان عندك سيدتي، ولا شربات تكون خفيفه هكذا باش يولي خفيف ويشربوا الكاطو تاعنا كما راكي تلاحظي سيداتي. دائما العسل تاعنا يكون بارد والكاطو يكون سخون باش يشرب.
انت في البيت سيدتي خلي الكاطو تاعك على الاقل 10 دقائق في العسل باش يشرب مليح. كما كتشوفي سيداتي بعد ما نكونوا عسلناه نضيفوا له الكرات الفضيه باش نزيدوا له جمالا. من الافضل تخيري الكريات الفضيه اللي تكون صغيره هكذا ما في الاكل ما تجينيش. انا كنت وجدت الحلوى تاعنا راهي واجده، نقدموها بهذا الشكل. الى هنا لحقنا الى نهايه الحصه. نتمنى ان نتاج العروسه نالت اعجابكم واستفدتوا من المعلومات اللي قدمتها لكم. جربوها اكيد راح تنجحوا، فقط تبعوا الخطوات. الى الملتقى في حصه اخرى ووصفه جديده ان شاء الله. الى اللقاء.